أروع ما جربت لسهرات شهر رمضان الفضيل. أرواحوا نخدموها مع بعض. للتحليه تاعنا نحتاجو كاس ونص حليب بارد، عندي زوج ملاعق سكر معمرين bien، عندي زوج ملاعق مايزينا، عندي مغرف كبيرة كاكاو، عندي 3 morceaux تاع شوكولا او ديروا مغرف chocolat à tartiner. نروحو مباشرة لطريقه التحضير. نجيبو الكاسرونه تاعنا، نديرو فيها الحليب، voilà، حنضيف له السكر. هنا باش ما تجيناش حلوة بزاف كاسيناها بالكاكاو، en même temps باش ندو la couleur درت المايزينا. نضيفو الكاكاو، نضيفو الشوكولا. انا من بعد راح نضيف شوكولاتة الطلي. نخلطوا هذه المكونات جيدا، نديروهم فوق النار مع التحريك المستمر حتى اللي تثقل لنا الكريمة، ونرجع معكم. voilà الكريمة تاعي بدات دير لي دوك الفقاعات، خليها شوية حوالي دقيقة واحدة ونطفي عليها. انا راح نضيف لها مغرف اوبيلا اللي تقدروا تستغناو عليها. خلطوها مليح. ودرتها في un bol، من بعدها نغطي عليها papier film، لازم يكون en contact معها باش ما تشكلناش هذيك الطبقة. خلوها تبرد مليح مليح مليح، من بعد نكملوا الوصفة مع بعض. الان بعد ما كانت بردت لي la crème تاعي، كنت طلعت هنا كيله تاع شونتي، طلعتها بنصف كيله تاع ماء بارد. نجيبو هذاك الخليط تاعنا تاع الشوكولا، نطلعوه مع هذه كريمة الشونتي، راح تحصلوا على une mousse de chocolat. voilà نطلعوهم مليح. شوفوا الكريمة كيفاش تجي، الله يبارك، تجي روعه. انا راح نديرها directement في la poche هادي. البنات جبت les verrines تاعي اللي كنت درت فيهم طبقه اولى من gâteau Oreo. البنات علاش درت الطبقة تاع الاوريو؟ لانه شغل حنا في الدار ما نبغوش هكا كي تكون تحلية غير une mousse، شغل ناكلو la mousse برك، نبغو هكا يكون فيها هذاك الكاطو باش يعطي هذاك ال croustillant، يعني هذاك التقرميش. تقدري يعني تستغناي على اي طبقه انت ما بغيتيهاش، فهمتوا البنات؟ درت الطبقة الاولى من الاوريو فتتو يعني عشوائي ماشي كاع بودر. من بعد كي بديت ندير الطبقة الثانية من هذيك la mousse au chocolat، يعني اللي vraiment بنينه بنينه وخفيفة يا البنات بزاف. بالنسبة للطبقة الثانية عندي هنايا la crème fraîche، انا استعملت اوبلا وتقدري تستغناي عليها وتقدري ديري la crème chantilly برك، يعني الجود بالموجود. انا دائما نجيب لكم الحاجة اللي ترومبلاسيها. عندي هنا زوج fromage régime طلعتهم bien comme il faut بال pétrin، فهمتوا البنات؟ هنا تقدري ديري يعني غير la crème chantilly، ولا تقدري تستغناي على جميع هذه الطبقة وتكملي برك بهذيك la mousse. طلعت هذيك la crème fraîche، من بعد كينا كي طلعت لي ضفت لها زوج fromage régime. هنا البنات درت انا عيني هي ميزان، يعني استعملت هذيك la crème fraîche ديك الصغيرة. بعد كي طلعت لي درت قابسه من الاوريو، فتتها كيما راكم تشوفوا عشوائي باش تانيك ما تجينيش غير la mousse وحدها، يعني تجي فيها هذاك التقرميش، يعني التحلية تاعنا برعاية الاوريو. voilà خلطتها كيما راكم تشوفوا غير بالملعقه باش ما نطيحوش هذيك la crème fraîche، و en même temps هذاك الكاطو يدخل في كامل الكريمة. voilà جبت هنايا une autre poche à douille، ودرت من بعد كينا في هذيك la mousse شوية تاع الاوريو، وراح ندير الطبقة الثانية. شوفوا البنات صدقوني تجي خفيفة واحد الدرجة ما تصوروهاش، بنينه بزاف يعني، ومش هذيك التحلية اللي حلوة بزاف en même temps تقهم، يعني جربوها ما راحش تستغناو عليها. انا من عشاق التحلية تاع الاوريو، ما على باليش نتوما لا كيما هكا ولا لا. المهم لازم يعني راه عندنا 30 يوم كل مرة نغيرو. من بعد البنات درت الطبقة اللي بقات لي من la mousse. تاع الاولى اللي خدمتها تاع شوكولا، ويبقى التزيين اختياري. انا درت هنايا فقط وحده اوريو باش تبان بلي هذه التحلية خاصة بالاوريو. شوفوا الطبقات تاعي كيفاش جاو شابين. en même temps استعملت يعني des verrines صغار باش ما تجيش يعني بزاف. voilà هنا البنات هذا هو يعني الشكل تاعها الاخير. كنت زينتها بشوية حبات تاع فراوله. شوفوا الطبقات كيفاش يجوا، وكي تجربوها اكيد اكيد راح تعجبكم. يعني نقول لكم حبيباتي الى هنا لحقنا لنهاية la vidéo. وصفتنا لنا اليوم راهي واجدة امامكم. اذا عجبتكم جربوها وخلوا لي رايكم في التعليقات. نقول لكم حبيباتي صحة فطوركم صحة سحوركم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى. bien sûr ما راحش نكوبي la vidéo قبل ما راح نذوقها معاكم. شوفوا البنات vraiment بنينه بنينه بزاف، خفيفة لواحد الدرجة ما تصوروهاش. وعجبوني كيفاش جاو يعني الطبقات، يعني tellement شوف هادو des mousses mais الطبقات يعني كل طبقه جات حاكمه روحها. يعني شوفي ما تقدريش تحبسي من الماكلة تاعها. صدقوني البنات ما تقدروش تحبسوا. تهلاو في رواحكم حبيباتي. la prochaine fois ان شاء الله avec une autre vidéo. سلام.